اتصل قسام عليه. مرت العم جايين الكم احنا تلقونا بهيل وطش بالولاية. ليش شعدنا عرس ما نريدكم لا تجون جايين يابا فتح الباب. رحت لبست الحجابي اشر لي غسان فوتي جوا. فتت واضحك من شباك المطبخ. ضرغام فوت سيارته ونزلوا الولد وولد حموي اربعتهم وطلعت لهم. هاي شنو العلالي؟ قسام توني ذبحت عجل بعد اللحم حار، هاي مال شنو؟ ضرغام ام فهد عمي وصلنا على مود طهور فهد، فوتوا اللحم بالمجمدة يا ولد. فتت جوا دخلوا ورايا علاليق زرق ثلاث كونتهم. كنت جت خالتي فرشت وصله. ضرغام رفع دشداشته وشد القترة، وقسام مدد مدمم لأن قسام قصاب هو الذبح العجل. فات المخزن وراء المطبخ نفوت له من ورا البيت، وطلع جدور كبار مال العزايم وطلع برا غسلهن وجابهن للمطبخ، والبقية ضغيم وبسام تربعوا بالجراج يقصون باللحم، وضرغام وقسام بالمطبخ كل واحد لازم طبر ويقص باللحم. قسام عمي شوكت يجي؟ ريان باكر ان شاء الله. طبر اللحم فشخوا نصين والجقابة بحلقة. ذب نفس وقال طلعتوا تمن من السيارة لو الا انا اقومن. ضرغام شال اللحم قوم انت ايش ناقصك؟ ايد رجل عندك جقاير خلص باكيتي هسه يقضني راسي ناقصني مرة. ضرغام تموت عن النسوان. قسام احبهن كلهن جميعهن جميع الاحجاب حلوة مو حلوة سمرة بيضة كلهن احبها. ضرغام والله يسخن وجهك. اي والله لك بابا انا رجال ابحث عن الحنان والحنية، بالشتاء احب المربوبة بالصيف واحب الضعيفة افها على النسوان. ضرغام ايش قد ناقص؟ لعد كمل شغل وبلا سوالف طايح. غسام اخوي الكبير على عيني وعلى راسي، كلامك اعتز بيه واحترمه واحبه واخذه واحطه بطيبة قلبك. ضرغام النغل طيبة قلبك اكبر واحسن لان كلك حنية وطيبة. قسام والله ماكو اطيب من قلبك اخوي، طيبة قلبك اكبر وتشيل حنية. طفرت انا والله اثنيناتكم عندكم طيبة قلب وحبابين، بس كملوا شغل المطبخ صار كله دم وريحة لحم، وانتو واحد يتعارك ويا الثاني منو طيبة قلبه اكثر. ما احس غير انفجروا ضحك، ظلوا يضحكون ظلوا يكحون من الضحك، وهذا يقول ست حلقك لا تحكي، والثاني يقول عمي بعد ما نحكي هاي هي. بعد ما كملوا ألف مرة قال سوي شاي، آخر شي قلت لهم دكافي موتوني والله بعد ما اسوي. قسام شاي دخل ضحكت خالتي تضحك، اشتكيت لها رجلي خيوط صارن ريام خالة شوفيهم فدوة والله تعبت، وين اكو واحد يشرب شاي هالقد؟ خالتي يما اسوادين ذولا ما عليك بيهم، روحي صعدي ارتاحي. قسام حجيش صرصرتين والله انا غسلت ايدي منك. خالتي يابا شبيك قويسم؟ قسام كان ما شفتك من ضامة الكليجة بالكنتور وغافلتها حتى ما حد ياكل منها، ليش قالوا عنك احنا فقور وما شايفين يعني هي كليجة؟ خالتي شاولك غير عضعضتها وذبيتها الدواء على ام التمر. قسام يعني غير انتم ما ادري شلونكم، وين اكو واحد يخلي شكر ودارسين؟ خالتي قويسم مالي حيلك اسكت احسن، والكليجة ماكو منا لمن يجي العيد. قسام كون تدود والنمل يلم عمامه ويقاموك ويحترق قلبك عليها مثل ما حركتي قلبي. ضرغام عظم الله اجرك خويا، لا ام التمر ولا ام الحلقوم ينطنه. قسام عوفها هي تلبس عبايتها وتطلع زعلانة وتقولهم هذا قويسم حاط دوبه ودوبي، والله حجية ما اسامحك وعلي حارق قلبي عيني عليها حرام عليك. ريام لا تغثها قسام حرام عليك واضحك. قسام بعد ما عدنا واهس نلتقي وياكم وضحكت سالفتكم وفهمناها فهمناكم ردها. ضرغام الله اعلم يقول لك سمير صبيح ما نغلط بعد ونصير مثل الخيط تحطنا على الجرح وتعوفنا الأبرة. اي والله صار واحد يرد على الثاني، حافظين اشعار وانا اصور بيهم وادز بقروب العائلة. عندنا قروب مال العائلة كنا بين نسوان وشباب وحتى حموني وبي واضحك يضحكون ويسولفون، وميانه ما حد يحكي على احد ولا احد يعوف احد وراه، واي واحد يطلع يصور يدز كلهم يسولفون. ورمح منطيني الحرية يعرفهم كلهم وحافظهم ما عندهم اذية على احد، بس رمح ما يسولف بس. بالواقع، ومن نجتمع واحد يخلي الثاني يكبس وتصنيف وضحك، والغلط يصير بفلس، بحيث نبكي من الضحك لحد الليل. يلا خلصنا وسوالف ونسوان حمواني اجوا بالليل، وانا وقفت بالمطبخ اسوي كيك، والشباب برا كلها متحزمة تثرم بالبصل، وحماية كبير ركب باللحم، معروف عنه طب يطبخ بالعزايم، خصوصا بعاشور وهو يستلم الطبخ. حنين بارة بغرفتها وغافلة الباب، توسلوا بيها تعالي ما قبلت تنزل ولا تطلع، وحست ما حد يعرف بالموضوع، واستغربت مسوي هيك عزيمة ضخمة على مود طهور، ومن حكيت وياه يقول لي اول ولدي. بعد انا بس انا اكو شي ما مرتاحت لي والله. و2:30 كان يخابر لي رمح، طالع على وقت من الطريق، طلعت من الفرحة كل شي باهت بدنيو. ساعتين ودزلي وصلت، لبست حجابي والبشت، طلعت برا الشباب بالديوان يتابعون فيلم، والاكل برا يستوي. بقيت قاعدة بالمرجوحة وفهد بحضني، ولهفة الشوق الدرجة، ايدي ترجف مشتاقت له. لهناك واسمع الاغنية الطلقة الروسية، يعني وصل كما على حيلي. ورحت وانا امشي وهو فتح باب ملابس السود العسكرية، وشال شالي ملفوف على رقبته، ذب الجنطة وضحك بي، ابتسم وفتح ايده، ركضت وذبيت نفسي بحضنه، باس راسي وشفتي ودنك باس فهد وبكى. فهودي انزعج من شواربه، شبيك بابا ليش؟ لزمني من حنشي، عيوني تلمع له، اشتاقيت لك ابني. لزم راسي ويبوسني، همست لحد يجي حبيبي الحمد لله على سلامتك. اخذ فهد مني يشم ويبوس فيه، وانا شلت الجنطة فات قبل الديوان، وانا صعدت للغرفة. نص ساعة وسمع صوته من يصعد، صعد بدون فهد. انا واقفة دا اطلع ملابس، ضحكت له، حضرت لك الحمام، لازمة ملابسه واضحك بيه، يضحك بيه، عيونه اكلتني اكل، وهو يعض بشفته جوا ويفتح بدقم القميص. احس انا بنفسي مستحية، بكل مرة من يروح ويرجع استغرب واستحي. حروح أنا اشوف فهد يمشي وسحبني حيل، ودفن راسه برقبتي ويبوس بيها بوسات خفيفة، ويحكي وبذيك البحة اللي تخليني قبل قلبي يرجف. رموح اوي عضني حيل، دفعته كزبر عليه، قزز علي، شالني لا تقولين اوي، لا تقولين تموتيني، اريد احكي ما خلاني كما احس، وانا بحضنه خبلني ايش عقلي. 4:00 صليت، نزلت سويت اكل، هو نزل وراي، قاعدين هو قاعد ومخلي راسه على كتف خالتي، والشباب نايمين وقسم برا قاعدين. رمح روحه، ضحكت خالتي خجبت ضحكت لي اعوفنكم اروح انام، خطية عافتنا وراحت. قولي بابا رمح ليش طبخت هجية؟ عادي يابا، قسم نوزعه ثواب انه ناذر للكاظم، وقسم لطهور فهد بس الاهل. خليت الاكل قدامه ورحت اغسل بالمواعين، اجا ورايا وحشق حاله، ليش هيجي حليانه راح تموتيني؟ رموح اضحك تتعمدين تعرفيني ما اتحمل. رفعت راسي وانا ايدي جوا الماي، وهو واقف ورايا وضايع طولي يمه، ابتسمت يلا ابدي بيك. دنق عضني حيل بخدودي وقبصني بالخصري، دفعته حيل ادبسز، ضحك لي وقعد ياكل. قاعدين انا وياه، نزلت حنين هو مدنق ياكل، خفت يحاكيها بشي وهي منانا مغثوثة، خزبتها عيونها جرت. حنون تعاي ويانا اكلي. طب الخاشوقة ورفع راسه يخزى، حكت بابا انا مكسورة بدونك، انا ما اريد، ما لي سند. مد ايده فرق صدره وانا مدنق، فهمت حركته يعني شي عصر قلبه، وحكيت رمح ما عاش اللي يكسر ذيبه ابو ذيبه. وراح لها سحب راسها وحضنها، وهي قامت تبكي وتشهق وتعصر نفسها عصر بحضنه، وانا ما اتحمل هيك مواقف. بقيت ايدي على حلقها وابكي ودموعي تجري 10-10. حكى وهو يبوس راسها، والله بالله وتالي واللي خلق البشرية من دم ولحم، حقك يرادلك يردلك مربع، وحق كل دمعة نزلت منك لحرق عشايرهم واحد واحد أولاد الكلب. أنا من وحدي من حالات روحي قملت وعياطت يمه حموت. بسرعة التفت شكو وأنا دموعي تجري وأقمص، تخبلت فرحانة. رحت ذبيت نفس بنصهم، باس راسي: وج خبله، اضحك، ما صار شي، هن راجديين. هسه ايش صار؟ دفعته يولو. نعم، اي والله يول، راجديين عجل والكسور والصخام. انتي سكتي. لا ما اسكت. اسكوتي هيك اضحك. لا تضحكين، لا تضحكيني يولو، منطيج طيح. اقولها جرني الحضنو: ام لسان، سكتي سكتي، لا عضن لسانك. هو قال هيك وحنين طفرت ركضت وهي وانا شبعت ضرب، مفلشنا بين العربان، فشلنا فاضحنا. حضر روحش، نسوي اخو. ايش طلعت هاي؟ اوي بطني، حموتن. ايش بيها بطنك وليدي؟ ضحكت البراءة وغندبت. اوي. حكيت هالكلمة، دفع باب المطبخ وجرني، عضني عضة بحنشي خلاني اقمز واعيط. لا تدلعين، لا تدلعين، خرب. ظل يقرص ببطني، خبلني. دفعته وركضت، صاح بيا: طفلة جبانة. مديت لساني عليه اعيب عليه. رحت لخالتي، نمت يم فهد للصبح. قعدت موزعين ومخلصين وانا نايمة، ما ادري بالدنيا طشت لو رشت. رحت خالتي قاعدة، بس شافتني: ريام ولج تعاي. رحت لها: ها عمري. روحي قبل الغرفة، حنين رمح جاي يحاكيها وخاف يجرحه. شنو تسمعين؟ تعالين. رايحة. عزلاي يجرحها. سويت الدرج بايتين وحطيت راسي يم الباب، بس سمعت: الماله رداد نرده يابا، ونكسر خشمه وخشم اهله، والسواها ياخذ حقه، وندوس راسه الخاطر هالعيون هاي. شوكت؟ ساعتين، ساعتين بالضبط وكل شي يصير قدامك. شنو حتسوي؟ ما حد يسألني شسوي، احب العين تشوف وتنصدم، استلذ بالشوف. اسمع تليفونه دق، جاوب ضرغام: ربطني الفيشة مالت اللابتوب بالبلازما، خلال دقايق اريدها جاهزة، والجنطة السوداء بالسيارة هم جيبها. اليوم لو العب لو اخرب الملعب، لجل عين تسوى الف عين. حكى اخر كلمة: خشمهم عالي يحتاج كسر. ورفعت عين.